Pour cette deuxième vidéo, je voudrais rapidement revenir sur un petit peu sur le Hirak. Alors, je voudrais envoyer un message aux gens qui participent à ces manifestations qui sont interdites en Algérie. Manifestation n'est pas interdite, il faut que les gens comprennent. Ces attroupements ils ne sont pas autorisés. Et c'est pour ça que c'est une infraction. Les gens qui participent dans ces mouvements, donc, ils ne sont pas assurés. Tout ce qui peut arriver, ils ne sont pas assurés. Attention, s'il y aurait un accident, s'il y aurait je ne sais pas quoi, ils ne sont pas assurés. Pourquoi? Parce qu'une manifestation doit être déclarée et autorisée. C'est ça la manifestation, ce sont les lois qui le disent, c'est pas moi. Donc, tous ces mouvements, que les gens sortent dans la rue, alors, peu importe, que ce soit manifestation politique, culturelle ou sportive, ou je ne sais pas, il faudrait qu'elle soit sanctionnée par une demande tout d'abord aux autorités locales, et après, il faut attendre au moins une semaine pour avoir la réponse. Si c'était autorisé, vous aurez l'autorisation et là vous êtes couvert. Mais sans là, vous n'êtes pas couvert, vous n'êtes pas assuré et tout peut vous arriver. Les services de sécurité pourraient vous interpeller, vous présenter devant le tribunal et vous serez condamné. Si il y aurait un accident, tant pis pour vous, vous n'êtes pas assuré. Moi je vous le dis, attention. الشيء اللي حبيت نقوله لخوتي هادو اللي شاركوا في الحراك. هذا الحراك هذا راهو غير شرعي. علاش غير شرعي؟ باسكو الانسان كيحب يدير مظاهره رياضيه ولا ثقافيه ولا سياسيه، راهو لازم يروح يحط ان دوموند، يحط طلب للولايه ولا كيف اسمه الوزاره. الانسان اللي ما دارش هذا الشيء هذا راهو يسمى خرج من غير قانون، وراهو خارج على القانون. اذا صرات حادثه راهو ماهوش اسيوري، طفرت فيه. كيما نقولوا حنا واحد العباره يقولوها الناس بكري، سكو داب في كوري ضيق هاك بعد. بوركوا؟ باسكو لاسيرونس ما تستعرفش بيك، راك ماشي كاسيوري. انت خارج كذاك تضربك الطوموبيل، يقتلك واحد، يدزك واحد، طيح، تو ني با اسيوري. الوغ لو ميساج اللي حبيت نقوله لخوتي، ردوا بالكم ما تسمعوش للمحرضين هذو. راني كنت نسمع في ناس محرضين، انا الله يسهل عليهم الناس هذو، انا ما نسميهمش ودبر راسهم يسون ليبر يقولوا واش يحتاجوا، هما ليبر. انا حبيت برك نوله ناس اللي يقولوا لكم حاصروا مراكز الشرطه ولا حاصروا مراكز الدرك. راهم الناس هذو راهم يتمسخروا بكم، راهم يقولوا لكم روحوا حلوا اون بومب وراهي ما توطيش عليكم. علاش؟ باسكو واحد يعتقلوه كما قالك اللي يقولوا البارح الناس معتقلين، نروحوا حاصروا الشرطه تلقوهم. راهو ما كانش منها الناس هذو يقول لكم روحوا سلميين، حاصروا الشرطه سلميين وراهم خوافين. انا كنت نسمع في الناس المحرضين يقولوا شيء هذا. انا بور موا هذا راه تحريض، وهذا راهم يحبوا يدزوا الناس للتهلكه. الناس دبر راسكم، راكم على بالكم واش راكم تقولوا. الناس اللي يقولوا بلي سلميه راكم غالطين. السلميه تجي بلوتوريزاسيون. كي تروح دير اوتوريزاسيون ويجيو معاك القوات الامن وانت تخرج تمانيفيستي ولا تقول تعبر على رايك، هذه حاجه اخرى. عندك في لا مانيفيستاسيون تسب الناس قادرين يتابعوك، تضرب الناس يتابعوك، تشتم الناس يتابعوك. هذه هي مانيفيستاسيون، تخرج تعبر على رايك، قال اخويا احنا نحبوا هذه. مي كي تخرج تتهم الناس نتايا بلا كوكايين، وتتهم الناس نتايا باللي راهم سرارخه، وتتهم الناس نتايا باللي راهم عملاء، وتتهم الناس باللي راهم ارهابيين. صار الارهابي ولا دوكا خاطين ناس ملاح، والناس اللي حاربت الارهاب ولا هما ارهاب. ما تمسخروش يا ناس، ما تمسخروش، خاطرش هذا اللعب هذا راه ما عنده وين يديكم. اذا راكم ما على بالكمش زدتوا بعد التسعينات وما على بالكمش، راكم غالطين. قوات الامن راهم هما اللي منعوا الجزائر بالمشاكل، هما اللي منعوا الجزائر ما توليش افغانستان، هما اللي منعوا الجزائر ما ولاش سوريا، هما اللي منعوا الجزائر ما ولاتش ليبيا. دونك يا ولدي اللي حاب يغلطكم، راكم خارجين كما قال واحد سونز اوتوريزاسيون. بريميرمون راكم فو نيت با اسيوري، ثانية راكم كي تعديتوا على القانون،
قوة الامن كما يقول لكم السيد هذا راهو كيجيو ليكم ومن هنا راهم خوافين ويعطيهم كف وما نعرف واش. هاد الناس هادو راهم قاعدين يقولوا لكم ها هو الكروكوديل وهاك بريكي هذه روح تلاع عليه وشعل البريكي باش يحل فمو طرطاق ينحي لك رجلك ثم سيرو بلاص ولا ينحي لك دماغك سيرو بلاص. دونك ردوا بالكم الناس اللي يقول لكم روحوا حاصروا الشرطه، هاد الناس راهو ما حبولكمش الخير. وما يزيد هو جماعه حاشروا القوه، حاشروا الدرك وحاشروا الاخرين باش يطلقوا الناس بصح سلميين سلميين يتمسخروا بكم. احنا نعرفوا السلميه نهار كي خرجوا في تونس ضد بن علي خرجوا سلميين. يا اخي شفتوا واش وقع في ليبيا؟ كيف خرجوا سلميين، خرجوا بالورود. يا اخي شفتوا واش راه صار اليوم في ليبيا؟ في سوريا خرجوا بالورود بصح شفتوا واش راه صار، حتى هما كانوا سلميين. مال الناس هذو راهم بالعاني يدزوا فيكم باش للتهلكه، يدزوا فيكم باش يكون في وسطكم واحد. ايماجينا راكم قاعدين قدام واش يقولوا الشرطه ويثور واحد ما على بالناش شكون هو، ما على بالناش شكون هو اللي يحوس باش يدير الفوضى ويفتح النار على شرطي ولا يفتح النار على الناس اللي كانوا متظاهرين ولا يجيب بومب ويلوحها في وسط الناس هذوك اللي كانوا متظاهرين. راح تتخلط يا ناس، راح تتخلط. وشكون هو الخاسر الوحيد في هذا كامل؟ هو الغش، هو الشعب. الخاسر الوحيد هو الشعب. ردوا بالكم ما تسمعوش الناس هذو المغرضين. هاد الناس هذو على بالهم باللي الجزائر داروا عليها اون كروا روج، ما عادش ينجموا يدخلوا لها. حتى الهف هذاك اللي هفوكم وحنا ورايحين، حنا دخلنا باش نجيبوا لي باسبور نتاعنا في الخارج. هذا في الخارج يهضر لك رانا رايحين لي كونسولا ونجيبوا لي باسبور ونجيبوا، هاي كلش هف، راهو كلش هف. حتى كي يروحوا باش يجيبوا باسبور راهو ماهوش رايحين يجيبوا باسبور باش يخشوا به البلاد، راهم يغلطوا فيكم. انا انترفونيت على واحد السيد في الانجليز يقول ما حبوش يعطيو له الباسبور نتاعو. انا بعد هزيت الهاتف وتكلمت مع الكونسول، قلت له، قال لي يا اخي السيد هذا يحب يدخل الجزائر. قال لي هي، قلت له هي يحب يدخل الجزائر كيفاش؟ هو عنده تقريب عام هو يستنى باش تعطيه الباسبور نتاعو، ما حبيتوش تعطيه باش يخش لبلادو. واش قال لي الكونسول؟ قال لي ابعثوا لي تو سويت يجي عندي ندير له كيف اسمه اوتوريزاسيون يخش بها البلاد، يروح يسوي وضعيته مع الناس اللي طالبينه ويعطيوه الباسبور نتاعو ونبي نصلين عليه. رجعت له الخبر قلت له يا ولدي الباسبور ما ينجموش يعطيوه لك. علاش؟ باسكو لونكيت نتاعك رجعت ديفافورابل. هذا كي كانوا يديروا لي باسبور في الكونسولا دوكا يديروا فيهم لهنايا في الجزائر. قلت له لونكيت نتاعك فتش على بالك اي واحد اللي تعرفه كي يطلع باش يدير باسبور لازم لونكيت دو بوليس. لونكيت نتاعو رجعت ديفافورابل. علاش ديفافورابل؟ باسكو يمكن واحد ديبوزا بورتابي بلانت، يمكن واحد واش كاين مطلوب للعداله، مطلوب لقوه الامن بالسابي سيكوريتي. قال لك يا خويا اذا يحب يروح درك بعد حنا ناسيونيو له تو سويت يروح اليوم بعد نعطيو له واش يقولوا اوتوريزاسيون يعقب بها في الطياره، ما يتكلم معاه لا ما يتكلموا معاه ني الناس الشرطه نتاع الانجليز ني الشرطه نتاعنا، ديريكتومون يروح يسوي الوضعيه نتاعو ويجيب الباسبور نتاعو وخلاص. قال لي لا انا نحب الباسبور، ما نحبش دونك ما يحبش يروح. علاش يحب الباسبور؟ يحب الباسبور باش يقدر يروح به لبلايص اخرين وما ينجموش يعطيو له الباسبور باسكو ايماجينو عطاو له الباسبور هو مطلوب على قوات الامن يروح بالباسبور هذاك يروح لكاينش بلاصه من البلايص ويدير كارثه. ايبان يقولوا له انتم اللي بعثتوه، علاش عطيتوا له الباسبور الوغ هو مجرم ولا يكون محوسين عليه يحوسوا عليه قوات الامن ولا يكون مطلوب على العداله، انتم عطيتوا له باسبور وهذا ماهوش ممكن، ماهوش ممكن. الناس هذو باش يكون في علمكم اللي يقول لكم احنا يدير لايف هكا راني داخل القوه كيف اسمه الكونسولا باش يعطيني باسبور ونروح ونجيو ثم ومانيش خايف حتى من واحد، او يهفوا فيكم او يهفوا فيكم. عمرهم ما ينجموا يجيو للبلاد وما همش رايحين يجيو للبلاد. خاطر علاش؟ هما ديجا راهم عندهم دوبل ناسيوناليتي. اللي عنده ناسيوناليتي بريطانيك عنده ناسيوناليتي بريطانيك، اللي عنده ناسيوناليتي فرونسيز عنده ناسيوناليتي فرونسيز، اللي عنده ناسيوناليتي سويس عنده ناسيوناليتي سويس، اللي عنده ناسيوناليتي بلج وروح، اللي عنده الكنديان وروح ما كانوا حتى اللي عندهم واش يقولوا امريكان. هاد الناس هادو عندهم ولادهم وماليهم كاملين معاهم راهم لاباس عليهم يضربوا في الدوفيز ولاباس عليهم، بصح يحبوا يخلطوا البلاد بالعاني. قال لك خلطها تصفى، يقول لك حنا نخلطوها خلي تتخذ
اذا من بعد جا حكم واحد اخر ومنا وسامحونا بتاتر نوليو حنايا ولا يحكموا احبابهم الذباحين توالمها ما ينجموا يدخلوا باسكو معروفين دوك هادو يسموا جهاديين وقاعدين يجاهدوا راهم لبرا قاعدين يجاهدوا. واذا تخلطت يقول لك عليا وعلى اعدائي خلي تخلط انا مانيش مروح انا مريا كل هنا علاه نحوس انا. من نتوما يا جماعه راهو ما عندكمش وين تروحوا، والله ما عندكم بلاد اخرى وين تروحوا، والله راكم محصورين، والله العدو كما قال واحد امامكم كما يقولوا والبحر وراءكم. وين راح تروح؟ تونس هاي اكثر منكم، ليبيا هاي اكثر منكم، المغرب ما تقدروش، الاوروب هاي مقفوله عليكم، وين تروحوا برك؟ دونك يا ناس ما يغلطوكمش هاد الناس هادو، ما يغلطوكمش الناس هادو. انا كي نقول لكم كيما هكذا كانوا ناس يقول لك هذا السيد هذا عميل. انا نصحت واحد السيد راهو قاعد يحرض وكتبت له قلت له يا سي محمد، قلت له لو كان جيت منك والله ما نهضر الهضره هذه خاطرش راك قادرين يديوك غدوه تروح. وهالبلاد اللي راهو فيها السيد هذا والله قادرين من العشيه هذه قادرين يروحوا يجيبوه من الدار نتاعو يركبوه في الطياره يسبح في الجزائر. قلت له يا انسان ما يا ولدي لو كنت جيت منك والله يا الهضره هذه يا ولدي ما تهضرهاش راهي ماشي مليحه عليك، خاطرش غدوه كون تكون قدام العداله راك راح تحاسب على الهضره اللي تقول فيها هذه، راك تتحاسب تخرج ضد بلادك وتقول في الهضره هذه راهي ماشي مليحه عليك. واش يرد لي؟ قال لي انت عميل. قلت له واش راح نقول لك يا اخويا؟ قلت له انا جيت باش ننصحك تولي تسبني وتقول لي انت عميل. قلت له الله غالب اخويا دبر راسك دير واش بغيت. قال لي احنا. قلت له يا ولدي شوف نقول لك، قول واش بغيت، ما تتهمش الناس وانت ما عندكش عليهم دي بروف، ما تقولش حوايج اللي انت ما عندكش عليهم دي بروف. او موان حتى كي تقول انا نحب الحريه ولا نحب بلادي تكون ديمقراطيه ولا نحب هذه ونحب هذه، حتى كي تروح قدام العداله غدوه في الجزائر ايماجينو هزوك وداوك وراي جاي يديوك متهني انت ولا اخرين. راي جاي وقت وين كانوا ناس بوتيتر اللي عندهم لوجو سياسي، عندهم لي سون كوفير، عندهم لو ستاتيو دو ريفوجي ما يقدروش يديوهم. مي الناس اللي راهم في البلدان اخرين اللي ما يعترفوش بقوات، ما يعترفوش بالقانون، والله ما على بالو بيك تكون لاجئ ولا واش تكون، والله غير يهزوك ويديوك. وتولي لك ساعه وما كي توصل قدام رئيس المحكمه قال سيدي الرئيس انا واش درت؟ انا قلت نحب الحريه يا هطر هذا استنديلي، انا قلت نحب الديمقراطيه هذه استنديلي. مي كي تقول له تتهم الرئيس بالكوكايين، هاي يقول لك اخويا انت تتهم في الرئيس تقول له انت راك تاع الكوكايين، اعطيني باللي الرئيس تاع كوكايين، اعطيني لي بروف. واش تقول له انت؟ تقول لهم يقولوا كي تتهم قوة الامن وتقول لهم هذو ارهابيين ولا مخابرات ارهابيه، وتوصل قدام المحكمه ويقول لك انت راك تقول في المخابرات ارهابيه، دونك انت كان على بالك بهم باللي قتلوا الناس ولا ذبحوا الناس ولا داروا. اعطيني اخويا نتاعك. واش تقول له؟ تقول له راهم يقولوا ولا تقول له التسعينات؟ فهمني واش تقول له برك. وعلى هذا انا نصحت السيد هذا قلت له يا ولدي، كتبت له قلت له من فضلك يا ولدي احترم روحك، ما تهضرش نيمبورت كوا، ما تقولش الشيء هذا. الناس اللي قاعدين ياكلوا الشوك بفمك راهو يجي نهار وين نتايا ما تلقاهمش، والله ما تلقاهم. كانوا الناس شفناهم يدزوا فيهم ونهار كانوا قدام وكيل الجمهوريه واحد لا جا معاهم باش نتفاهموا مليح. حتى وين وصاوه قالوا له كي تخش قولوا له يسلم عليك فلان، وكيل الجمهوريه قال له شوف سي محمد انت راك متهم، راح تجاوبني على واش رانا نقول لك. انا اللي يسلم عليا هذا ومنه كي نتلاقاو كان انا وياك لبرا قول له يسلم عليك فلان وفلان. هنا قال له والو، حتى التليفون ديكروشاه قال له هكذا وكيل الجمهوريه، قال له هكذا، قال له انا راح نسالك في اطار خدمتي، انت تجاوبني ونديروا خدمتنا، انا ندير خدمتي وانت عندك خدمتك. كي تخرج كي نتلاقى انا وياك لبرا قول لي بلغ لي السؤال تاع الناس هذو. قال له هذا السيد تقول لي عليه انا ما نعرفوش بالكلمه هذه. قال له السيد هذا اللي تقول لي عليه ويسلم عليك انا ما نعرفوش، واذا كي نخرجوا لبرا نتلاقي تلاقيتك لبرا ولا حاجه قول لي يا شيخ راهو فلان بن فلان ولد فلان ولد فلان بالك نعرفه انا ونسيتو، لا نجم نجاوبك. مي هنا قال له انا راني وكيل جمهوريه، انا نسالك وانت تجاوب. ما انا نقول لكم يا ناس ردوا بالكم، ما تسمعوش لهاد الناس هادو. هاد الناس هادو رايحين يلوحوكم على لسانكم، وكما قلت لكم يقولوا لكم السيد هذا اللي يهضر كيما هكا راهو عامل وراهو يخدم على المخابرات وراهو يدافع على البوفوار.
نتحدى اي واحد يجيب لي كيما قلت لكم عندي اون كارت نتاع لا بريس نتاعي تاع الجورناليست وعندي لا كارت ناسيونال. نتحدى اي واحد يجيب لي كاش ما كان نوتر كارت حتى نتاع حزب ولا نتاع منا اوكين ثاني ماهوش من دركا ولا من اللي استقلت ولا الجزائر من اللي قبل ما تستقل الجزائر جيبوني اذا عنده كارطه عندي نتاعو ولا شافني باللي راني نخدم في تال بلاص ولا اللي عندي مع المخابرات ولا مع لا بوليس ولا مع من يجيب ما عندي والو مي سامبلومون ننصحوا الناس خاوتنا ننصحوهم كيما السيد هذا غاضني وكي شفت شويه الهضرات نتاعو منا على بالي بلي كان ناس قاعده تاكل فم الشوك كانوا بوتيتر الناس اللي قاعدين يديروا في لاباج نتاعو وهو خاطئ كان ناس قاعده تدير في لاباج نتاعو خاطرش هو كيما قال واحد انا شفت شويه لاباج نتاعو عرفت باللي راهو حتى كي كتبت له بوتيتر ماهوش هو اللي رد واحد اخر قال لي روح دبر على خوك ودبر على الناس اخرين ودبر ما تدبرش عليا نعرف واش نديرو. قلت واش نقول لك انا قلت لك وانت دبر راسك دير واش بغيت. مالا يا جماعه ردوا بالكم سورتو الناس هذو اللي في ليترونجي هذو انني على بالي راهو المخسر نتاعهم راهم يروحوا يلقاو رواحهم قاعدين قدام في العداله في الجزائر. ثاني هذه متهنين فيها راهو اليوم خاطي غير غدوه الشهر الجاي من هنا يجي النهار وين يجيو يطبطبوا عليهم يديروا لهم لي مينوط في يديهم ويديهم ديريكتومون يسلموهم القوات الامن تاع الجزائر. راهي جايه هذه باش نتفاهموا. كانوا ناس صح عندهم راهم في الاوروب في الاوروب شويه يحترموا القانون من الناس اللي عندهم كيف اسمه دي ستاتيو دو ريفوجي دي ستاتيو مي اتونسيون راهو ردوا بالكم يا ناس. كانوا ناس يدير لك ريفوجي ويكذب على الناس وداروا لي ويعطيو له ستاتيو ومن بعد يتحققوا عليه ويلقاوه باللي راهو مطلوب على ارهاب ولا مطلوب منا ولا منا راهم قادرين كيما عطاو له هذاك لو ستاتيو كيما يانيوه له كيما عطاو له ستاتيو هذاك كيما يانيوه له ويقولوا له كانوا اخرين يكتبوا له يعطيو له كيما اسمو سكون ابل ان اريتي دو كيتي التيريتوار مش اريتي انفيتاسيون يعطيو له انفيتاسيون دو كيتي التيريتوار يعطيو له فيها شهر. اذا ما راحش رايحين يحكموه يحطوه في سونتر دي ريتونسيون ويسلموه للجزائر. هادو اخرين يديروا كيما هاك اخرين ما كانش كيف اسمه الانفيتاسيون دو كيتي التيريتوار ما كانش يحكموه اذا مطلوب سورتو على جهه الارهاب راهم يديروا له ان اريتي بريفيكتورال دو ريكوندويت على فرونتيير ديريكتومون يهزوه من عند من البلاصه اللي راهو فيها التريبيونال يعقبوه يشوفوه يديروا له لا فيزيت يشوفوه بلي راه لاباس عليه منا يسلموه للجزائر. دونك خليك تسلم حتى كي تروح قدام العداله وما يكون عندك باش تنجم تدافع على روحك. بصح كي تروح صراحه تقول واحد السيد هذا راهو ارهابي يقول لك يا سي محمد انت راك قاعد تتهم في قوات الامن تقول بلي راهم ارهابيين. اخويا احنا جينا اليوم عطيناهم وينهم هكذا واش تقول له راهم شفناهم وسمعناهم وراه قال فلان وقالت فلتانه يقول لك يقولوا على روحهم يقول لك انا الناس هذوك كاين حتى هما كيجيو كنقول لهم جيبوا مي الساعه هذه هضر لنا انت احنا نهضروا معاك انت ما تهضرش على فلان وفلتان. اذا عندك بريكي راك تقول بلي فلان كانت عنده بريكي اذا كان عندك بريكي قال هاي البريكي ودوك نطلقوا سراحك. اذا ما عندكش راك يسمى غلط وراح يحكموا عليك وتولي في المشاكل وروح. انا نقرا لكم واحد الرساله والله غير غاضني السيد هذا بالك نلقاها نتاع واحد راه في الحبس ان اتيديون راه في الحبس وهو وصل روحه على كل حال وانا جماعه نقول لكم ما توصلوش رواحكم للشيء هذا خاطر انتوما راكم نورمالمون تروحوا تقراو على رواحكم الشيء اللي يصرى لكم يا جماعه راكم انتوما اللي ظلمتوا. بقى شوفوا واش يقول السيد. منذ حوالي سنه سما انا ما نعرفش العربيه اسمحوا لي شويه العربيه راني ما نشتيهاش بريميرمون ما نشتيهاش وثانيه ما نعرفهاش. نقول لكم الحق نقول لي كتب اون فراز راهو ساعات حتى كي تشوفوني كتبت سو لاباج راني ندير لا تراديكسيون ما نعرفش خلاص. منذ حوالي 6 أشهر أمكثت في هذا الحبس دون جرم. هو يقول لك ولا جريرة ولا بالي لا أعرف ما يجري خارج هذا الجدران وهذا الحبس سوى ما تثبته
قناة الإخبارية الجزائرية من أخبار تظهر لنا أن كل شيء على ما يرام، وأن الحياة جيدة. أعيش يومي بين الصلاة وقراءة الكتب وتدبر، والسؤال يأكل عقلي: لماذا لم يطلق سراحي إلى اليوم؟ أنا أطالب أنا طالب جامعي سنة ثانية ماستر. قدمت مذكرة تخرجي قبل أيام من اعتقالي. لقد تم فرحتي بنجاح، كما تم تكميم صوت إرادتي في البحث عن مستقبل أفضل. ما يؤرقني في هذا الحبس هو قلق عائلتي وحزن أمي وحرقة فؤادها على فراق المفروض علينا. ما يؤلمني أكثر هو بعدي عن حضنها الدافئ وأملها في تخرجي واستعدادها لاستقبال يوم نجاحي بالزغاريد والفرح. لكن أمي حرموها من هذه اللحظة المنتظرة، وأسأل دموعها الخالدة في ذاكرتي، لأنني فقط أردت المشاركة في تغيير أوضاع وطني بكل سلمية ومسؤولية. أريد محاكمتي. لماذا أنا معلق دون محاكمة كل هذه المدة؟ لماذا يتم رفض طلباتي المتكررة للإفراج عني، علما أن زميلي في الملف نفسه تم الإفراج عنه بعفو رئاسي؟ وعندما سألته آخر سؤال: ماذا تريد يا فلان؟ رد بسرعة: أريد الحرية. هذا اللي يقول هكا. وهذه الأستاذة نتاعو اللي خرجت البرية، سادير سون افوكات فلانة بن فلانة. فوالا. دونك يا ناس، والله غير قاسني بهذه الكلمة، بهذه البرية نتاعو، والله العظيم غير قاسني، والله العظيم. يعني لاش تا واش يكون، لاش تا واش دار؟ انا ما نتفاهمش مع الاسلاميين هذو، وما نتفاهمش مع الناس هذو اللي حوسوا يقلبوا الدنيا، ومن انا ما نيش معاهم. مي والله غير قاسني بهذه البرية هذه، والله غير قاسني يا ناس. ولو كان يعني ما على باليش انا واش دار، اوترومون نجمو نشوفوا له ناس اللي قادرين. يا ودي قال شرعوه، اذا دار حاجه حكموا عليه وخليه يروح على روحه. اذا ما دارش حاجه يعني تكون كبيره، يعني اللي تكون فيها ما على بالي جريمه، ولا تكون فيها ما على بالي 6 شهور مثلا ما شرعوش، مانيش فاهم انا على واش. مي علاه يا جماعه توصلوا رواحكم؟ علاش يا ناس؟ وغير قبيل زادوا حكموا اخرين، راه غير قبيل زادوا تم اعتقال اخرين. وقوة الأمن يا جماعة باش نتفاهموا مليح راهم يخدموا في خدمتهم، راهم يخدموا تحت تصرف العدالة. كي يجي بروكيرور يبعث للشرطة قال جيبوا لنا فلان وفلتان، راهم يروحوا يجيبوكم إن شاء الله في دارك، إن شاء الله كيما قبيل تحكموا واحد قدام الدار نتاعو، يحوسوا عليك منك، يحكموك في قهوة، يحكموك منه يديوك. الناس اللي هربت في قسنطينة وراحوا دخلوا الغابة نهار وقيل الجمعة، راهم الاساليب تاعهم عند قوات الامن. يجي نهار ويحكموك غير غدوه يحكموك باسكو راك مفيشي عندهم، يحكموك. وعلاش توصلوا رواحكم يا ناس؟ علاش؟ انا ما فهمتش علاش. لا انت راح تغير الجزائر ولا مش كنت يا ناس؟ مالكمش نتوما. الجزائر كي تغير بالنظام، تغير واش يقولوا. انا حبيت نغير النظام، انا اللي كون لقيت ندير واش يقولوا دوله ديمقراطيه لايكيه. ها ما قدرناش. كيفاش ندير؟ نخرجوا نقلبوا الدنيا؟ ما نخرج ما والو. انا جو ميليت ونقول لهم يا جماعه، راهو باش نخرجوا من المعزق هذا لازمنا دوله لايكيه. نحيو علينا الدين على جهه، يبقى الدين عباده للناس كل، سواء مسلم ولا مسيحي ولا يهودي، هذه حاجته. بصح السياسة تبقى وحدها خاوية من الدين نحافظوا عليه نخليوه ترونكيل. مسلم يا خويا روح تصلي صلاتك واحد لا يمنعك. وجماعة اللي يقولوا بلي راهم ما يخليوش علي بالحاج يصلي، نزيد نعاود لكم ونزيد نفتح قوس لهنا، راهم يكذبوا عليكم. علي بالحاج انا على بالي واش داروا معاه، والله لا دير معاه دولة أخرى، والله ما دير معاه دولة أخرى.
هزوه حتى بالطوموبيل تاع الشرطه وقالوا له خير نجلي تروح له نديوك ليه، تصلي وتكمل نرجعوك لدارك. ثاني بشرطه مش عليه بشرطه تاع كيف اسمه سي فواتور باناليزي تاع لي سيرفيس سيكوريتي، ماشي الشرطه يعني كيف اسمه الفولغون نو، راهي فواتور باناليزي هزوه كيما قال واحد انديري وزير، وبالحراسه قالوا له خويا نعطينا المسجد اللي تحب تروح له نوصلوك ليه، صلي يا خويا على روحك حنا نستناوك برا كي تكمل نرجعوك للدار نتاعك ولا نوصلوك وين بغيت. مي لازمك تحبس ما ديرش الخطب في الجامع. هكذا ما بغاش قال لهم لا انا نكمل ندير. هو واش يدير علي بالحاج يدخل او يصلي الجمعه ومن بعد واش يدير الامام يكمل يقول السلام عليكم وهو علي بالحاج ولا باش يروح يروح على روحه ولا يروح يخرج يروح يتقهوى على روحه ولا يروح لا نو يجي في واحد العرصه تاع الجامع ويضربوا به جماعه تاع الفيس وجماعه الاسلاميين ويبدا يحرض فيهم، وهذه مجدوله والرئيس ماهو شرعي وقوات الامن راهم كذا وكذا. قالوا له يا ولدي ترجع لنا التسعينات ولا كيفاش؟ ودي يحبس. علي بالحاج كما قال واحد الى ديفيي ليطا، حتى خطره قاعدين داروا قسما الناس كل تقعدوا الا هو وهذا اللي عيطوا ما عرفتش شكون هو هذا علي جدهم، انا مش علي جدي علي جدهم، هما اللي باقيين قاعدين. ولا هذا كان واحد اخر ثاني ما عرفتش نسيت اسمه، والله لا تقعدوا. قال لهم انا نتحي ونقعد ونتحي ربي ما نقعدش ما نستعرفش بقسما ما نستعرفش. دونك الشيء اللي داروا له هذا السيد هذا ما حبش يفهم. خاطر قالوا له اخويا ما نجيوكش، روح تصلي على روحك يا سي علي بصح من فضلك. راهم نزيدو نقول لك لا دانيير فوا، راهو لو كان تزيد تروح تهضر في الجامع دير خطبه في الجامع راهو نوليو ما نخليوكش تروح. قال لهم هيه راح دخل. اول ما دخل هذاك الجمعه بعد راح الجامع الباقونه على العهد في القبه ودخل وكيكمل الامام دار كيسمو خطاب او كاين تحبوا تروحوا تشوفوه روحوا شوفوه سور الانترنت وما خلى ما يقول. واحد قال لهم واحد ما يمنعني من باش ما نهضرش، نهضر وندير الدرس ونقول ونهضر في الجامع ونقول. واحد ما يقول لي ما تنجمش دير السياسه، واحد ما ينجم يقول لي ايوا كي دار كيما هكا ولاو دوكا منعوه باش يصلي. دوكا وين يخرج ما عادش يخليوه يصلي. زاد واش دار يخليوه يروح باكزومبل يعرضوا واحد وهما شكون اللي لمن يروح هو ما يعرفش وين كان العرضه تاع اللي فيها لا جيتار ولا الشطيح ولا الديح هذاك ما يروحش. هما يعرضوه الا لي اسلاميست كي يروحوا يعرضوه باكزومبل واحد ولد ولا واحد الزوج ولا منها الناس راهو يجي داخل اهلا الشيخ يديروا طابله ويبدا يخطب عليهم. وهذا ماهوش هذه ماهيش دوله والعسكر راهم فيهم ولا الشرطه فيهم حقارين ولاو دوكا واش يديروا له ما عادش يخليوه يخرج. عاد وين يخرج من الدار يعسينو يحكموه يديوه يقعد مع قداه حتى 3 سوايع ولا 4 ومن بعد يطلقوه. حتى الجنازات ما عادش يخليوه يروح. علاش؟ باسكو يدير في التحريض يحرض في الناس سي نورمال. وهو هما لو كان يعني القانون ما يقولش ديروا له هك. القانون كي مادام السيد هذا يحرض حرض الناس في كون هنا شاف سيتي ولايه تاع بيكزومبل الجي ولا نتاع عنابه ولا نتاع قسنطينه ولا منا يجيبوا لي باللي راهو دار تحريض ضد الدوله وسب الدوله ودار من انا ما ندير له حتى حاجه نروح نجيبو نقدموا له العداله تلوحوا في الحبس في لامان. هذا ما كان يضربوه ب6 شهور يضربوه بعام يخلي يجيب حياته كامله حبس. هو كيقول القانون التحريض عندك تسلك تحرض تسلك يجيب لك حتى البروكيور يقول لك ظلمتك. ها اخويا هاك واش بتقول؟ هاك تسب في الرئيس تقول باللي راهو تاع كذا ونتاع كذا ونتاع كذا. هي خويا اعطينا سيدي اعطينا السب والشتم عنده الديلي تاعو واش يقولوا التحريض عنده الديلي تاعو. قادرين في فيديو وحده يدير لك 5 ديلي تجي فيها 5 سنين كيما قال واحد 5 سنين تجيبهم تخرج يزيدوا يعفوا عليك تزيد تعاود يدخلوك. واش راح لهم هما يا اخي قاعدين يخدموا الكمبيوتر طق يدير لك لا كيف اسمه البي في يعديك البروكيور يقول لهم ديوها حطوا موندا ديبو تروح توصل وخلاص. مي هما دوكا قال لك سي هذا كرهنا منه يحكم لنا 12 سنه حكم لنا من هنا مازال ما حبش ولا شافوه كبير حشموا منه يديوه ويوليو يطلقوه. هذه هي من نقول خوتي جماعه الحراك نزيد نعاود لكم يا ناس واخرين احكموا ولادكم الناس الكبار احكموا ولادكم. ما تجيوش تبكيو ومن بعد تقولوا قوات الامن قمعوهم ولا احنا عندنا الحق باش نمانيفيستيو. ما عندكش الحق.
يكون عندك الحق وقتاش تمانيفيستي كي ضال عندك اوتوريزاسيون. اذا ما عندكش اوتوريزاسيون ما عندكش الحق، القانون يمنعك. وروحوا هزوا الدستور وقراو وحدكم، روحوا هزوا الدستور وقراو واش تقول الارتيكل تاع كيف اسمه المسيرات ونتاع لا مانيفيستاسيون، واش يقول كي سوا مانيفيستاسيون رياضيه ولا ثقافيه. حتى غدوه نحب انا ندير ذكرى نتاع بيكزومبل ما على باليش انا نتاع حاجه ولا منا لازم نروح نجيب لوتوريزاسيون. ما نقدرش نروح نديرها وحدي كذاك، نجيب الغاشي ونجيب منها وندير منها. يجيو الشرطه قال عندك اوتوريزاسيون ما عندكش يدوني، سي نورمال. حتى الناس هذو حبيتوا ديروا دا، هاكم تشوفوا خواتنا في واش يقولوا في المانيا وفي فرنسا وفي الانجليز كي يحبوا يديروا مانيفيستاسيون نهار السبت ديجا راهم بعثوا ديجا اون سيمين قبل يبعثوا لا دوموند نتاعهم، يعيطوا لهم قال انت فلان هات لاكارت نتاعك، انت فلان هات لاكارت نتاعك. هذوك المسيرين المانيفيستاسيون منين تبدا؟ قال تبدا من تال لتال تال. ساعات يوليو يريكتيفيوها، قال نو، قال منا ما تنجموش تروحوا منا، ولا قال النهار هذا سي با بوسيبل باسكو كان خرجه نتاع وزير، ولا كيما الخطره اللي فات قال لهم روحوا ديروا قدام الكونسول قدام الامباساد دالجيري في باري، ما حبولهمش، قال لهم نو غيروا المكان. بس ما يهضرش معاك بزاف، غير المكان ويعطيك في الدوسي، غير المكان، غيروا المكان، نحطوه في لابلاص دو لا ريبوبليك، عطاوهم لوتوريزاسيون، راحوا قدام لابلاص، داروا غناو شطحوا داروا. جا كي كملت الوقت جاوهم الشرطه قال لهم صاي سي بون، جاو مروحين. خاطرش لو كان يقول لك سي بون وما تروحش راح للشرطه راح يعتقلوك، وراه يعيطوا لهذوك الناس بعد اللي جاو داروا لا دوموند يولوا في مشكل. واحد عنده عرس يقول له يا ولدي راه العرس نتاعك يبدا بيكزومبل من 7 نتاع العشيه حتى ل 10 نتاع الليل، لو كان يفوت ال 10 نتاع الليل يسمى طاباج نوكتورن ورايحين يجيوه يعاقبوه. علاش تحترموا القانون نتاع فرنسا وتحترموا القانون نتاع الالمان وتحترموا القانون نتاع الاوروب وما تحترموش القانون نتاعكم؟ قال ما يعطيوناش يا خويا، ما يعطيوكش، ما يحبوش يعطيوك لوتوريزاسيون، اي با روح للعداله. كان تريبيونال ادمينستراتيف، روح حط قدام تريبيونال، بالك التريبيونال يولي يكسر لاريتي نتاع كيف اسمه الناس اللي ما يحبوش يعطيوك. ما حبتش تعطيك التريبيونال ادمينستراتيف روح لاكوغ ادمينستراتيف، ما حبوش يعطيوك لاكوغ اي با روح شوف مع واش يقولوا مع الوزاره تاع الاخر ولا دير ريكور. اذا ما حبوش يعطيوك ما حبوش يعطيوك، ما تسالهمش، هما اللي راهم في الحكم، ما حبوش يعطيوك ما حبوش يعطيوك، سيتو. هذا ما كان. اكتب في الجرايد، اكتب قال اخويا راكم تشوفوا رانا باش نديروا مانيفيستاسيون ما حبوش يعطيونا، في الجرايد درك راهم يكتبوا. هاو عندك اسيدي الفيسبوك، اكتب اهدر كيما نهضر. قال وديك شوف انا صحفي راني حبيت باش ندير واش يقولوا تظاهره، راه ما حبوش يعطيوني، هاني نهضر كش ملي منعني، هاني قاعد نهضر. مي لو كان نروح نسب الناس رايحين يعتقلوني سيتلمون. باسكو اذا واحد عطاك كيف اسمه عطاك كيف يقولوا الحريه باش تهدر، ماهيش الحريه باش تسب الناس، راك غلط. واش بيك هذا انت سافا با؟ الحريه باش لا ليبرتي ديكسبرسيون ne veut pas dire injurier les gens, ne veut pas dire accuser les gens à tort. La liberté d'expression, oui, elle est garantie, mais عندك كما قال واحد واجبات، لازمك تحترم القانون. تسب واحد تقول لي هذه حريه التعبير، تمسخر. كيفاش تسب واحد، تسب الرئيس تقول لي هذه حريه التعبير؟ ما تراش الناس تسب وشتم، روح شوف تقرا الكود بينال واش يقول، شوف قداش اللي عندك حبس، روح شوف. تشتم واحد ها واش يقول الكود، تضرب واحد ها واش يقول الكود، تخرج بلا شي اوتوريزاسيون مانيفيستي ها واش يقول الكود بينال. وعلى هذا الشرطه ما يخمعوش، الشرطه يخدموا في خدمتهم، ما تسمعوش لهذا الناس هذو اللي يحرضوا فيكم، ما تسمعوا لهمش. انا نكون جيت منكم انا واحد يقول لنا روحوا مانيفيستيو نقول له خويا اروح معايا، اروح انت ما تقول لنا مانيفيستيو، اروح معايا، اروح انت الاول وحنا نجيو وراك. مي تبعثنا حنايا القدام باش اول ضربه تجي فيا، لا يا اخي، لا يا محمد، ما نديرهاش هذه. انا نسمع في قبيت في الناس يقول لهم جيتوا سي كراف، هذه تحريض على الامن، يقول لهم على قوه الامن، يقول لهم روحوا حاصروا لي كوميساريا، هذه راه تحريض كبير. ولو كان جا في البلاد راه ديجا هزو، راه في الخارج يهضر بعيد ما نجمولوش الا غل، مي دبراسو يهضر على روحو، هاي لي ليبر. من نتوما ما ياكلوش الشوك بفمكم. الناس اللي تسمعني يكونوا عقال، راه واحد لا ينجم يجي في بلايصكم. راكم تشوفوا السيد هذا ليتيديون هذا مسكين، راكم تشوفوا ليتيديون هذا هو مثالو بزاف. وعلاش توصل روحك؟ هاي معليش ليتيديون هذا راح يحكم الحبس، ما عرفش كيفاش يحكم،
معليش سيدي. وغدوه الصباح كي يخرج ابخي 2 ولا 3 ولا 4 ولا 5 اللي يضيعهم على عمره، ما نعرف يخرج يلقى موحيه ولا ما يلقاهاش، ولا يلقى بابا حي ولا ما يلقاهش، يلقى الناس اللي يعرفهم اذا عنده مرته باش يتزوج تلقاها ولا يلقاها راحت. واش ربحت برك؟ واش ربحت؟ على كي تخرج راح يحطوك في ايماجيناو تنحى التبون، يحطوك في بلاصه التبون نتايا، يحطوك في بلاصه كيف اسمه هذا شاف الجوفرنمون البريمي مينيستر جراد، يحطوك في بلاصه الوزير، ياك البري جوستيس والله لا تجيبها حتى مير ما تجيبهاش. وعلاه يعني بوركوا؟ واش من حريه اللي راك تهضر عليها انت؟ واش من حريه تهضر عليها برك؟ فهمني برك. الناس اللي تخدم خويا نديرو السياسه، اون اون تران دو ميليتي، اون ميليت توس، انا ثاني شو اون تران دو ميليتي، انا البوفوار هذا ما يعجبنيش، مي شو اون تران دو ميليتي ما يسمح به القانون، نوعي الناس، قال يا جماعه او لازم الدوله اللي نديروها نديرو دوله ديمقراطيه، انا ضد الدوله البوليسيه، انا ضد الدوله العسكريه، انا ضد الدوله الاسلاميه، خاطش الدوله الاسلاميه نقول باللي ربي هو اللي يديرها، ما يديرها حتى واحد. هذه الدوله الاسلاميه، ما نجمش انا واحد بوزوز كرعيل يجي يقول لي انا ربي قال وقال، ربي يقول على روحو، مي انت ما قالكش انت روح دير. اذا قال لك اعطينا اخويا، هاتوا برهانكم ان كنتم صادقين، اعطيني اخويا بلي ربي اللي قال لك وروح نتبعوك. دونك ما تمسخروش روحكم، الناس اللي يقول لكم روحوا حاصروا قوات الامن ولا حاصروا الكوميساريا ولا منها، راهم يحبوا يوصلوكم للتهلكه. ما تقولوش بلي احنا رانا رايحين سلميين كما يقول لكم هو قعدوا سلميين، هاكم قاعدين سلميين اسيدي. كاين واحد ما هداهش ربي جا من لورا وتيرا على شرطي، كاين واحد هز كوكتيل مولوتوف وضربها جات في الكوميساريا باش تحرق الكوميساريا، كاين واحد جا تيرا على الناس هذوك اللي قاعدين قدام كيف اسمه قدام الاخر باش يورط لي سيرفي سيكوريتي. حاب يقول لك دوك قادر واحد يجي معدي رافالي هذوك الجماعه اللي منا بالكلاش يموتوا 10 ولا 20 بالعالي باش يقول لك لي سيرفي سيكوريتي تيراو عليهم. يا ريت تفرط فيكم، يا ريت تفرط فيكم. واش تربحوا برك؟ واش تربحوا برك؟ فهموني واش تربحوا برك؟ انا نقول لكم هذه لله في سبيل الله يا جماعه، نعلوا الشيطان، خليكم من هالشيء هذا ما يجيب لكم والو. الناس المحرضين ما تسمعوا لهمش، خلي يجيو هما اذا نجموا. كيف راح ديروا لك هذاك خالد مشعل هذاك تاع فلسطين، هو وولادو والعائله نتاعو ماليه كاملين راهم يتكسروا في ليترونجي، وهو يقول للفلسطينيين روحوا ديروا مسيرات وضربوا العسكر نتاع اسرائيل بالحجر وضربوهم كذا ومنا، وكل خطره يقتلوا واحد، وهو ولادو مدركهم عنده، محضن عليهم مدركهم عنده. ها واحد سي خالد مشعل روح معانا، انت ما تجيش انت نو، انت تقعد في تركيا وتقعد في الامريكان وتقعد تدور انت يا وصوارد داخلين عليك والناس تعطيك كما باسم فلسطين، وانت تشركي لي مرسيدس وخلي الناس مساكن ولاد الاخرين يتلاحوا على العسكر مدجين باسلحه، والاخر يجي يضربوا بحجره والاخر يعطيه برصاصه. وعلاش يعني بوركوا؟ ما تسمعوش للناس هذو اللي يقول لكم روحوا مانيفيستيو، روح انت اخويا، روح انت كي تجي انت معنا نخرجوا معاك، ما كاينش مشكل. مي انت تدرج انت وولادك ومرتك وبني عمك وخاوتك في ليترونجي، واحد لا يوصل لهم، تضرب في الدوفيز صباح تفطر بالكرواسون كيف اسمه بالمعجون كيف اسمه الكونفيتور والزبده وبنا وراك متهني دوفيز داخلك والناس عندهم شركات اخرين وتجي انت تحرش الناس قال روحوا برك روحوا برك، راهم يخوفوا، راهم كي يتصلوا قدامهم نعلوا الشيطان. يا جماعه دبر راسكم، حنا رانا ولهناكم، اللي يحب يسمع اللهم قد بلغنا، الانسان اللي ما حبش يسمع الله يسهل عليه يدير واش يحب، مي راه يجي نهار اللي يندم على الشيء اللي يسمعه منا هذا، خاطرش ابخي سا سخا تخو طاخ. انا والله يا ناس كاين ناس راهم داوم راهم في الحبس بور ريان، بور ريان، ما همش رايحين يغيروا الوضع باش انت مليح.
ces lignes